6 معلومات سرية وما سرية، اعرفها على السريع. لا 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 لا، شكرا شكرا شكرا. انت دي بالذات ما دايرين نعرف منك اي معلومه. شكرا شكرا، احتفظي بها، احتفظي بها لنفسك. شكرا كثير. يعرف على السريع. القروش بتجيب قروش، الشغل بيجيب شغل. طيب وين الستة معلومات؟ هسي ما قلت ستة. ديل بنات ابراهيم للمعلومات ولا شنو يا اخوانا؟ انا بسميهم المثقفين المعرصين. اخلاص انتي يا اخي، اغلبية التعليقات رجال، يا رجال اختشوا اخجلوا. يا رجال ما تختشوا شوية يا أخ، يا رجال عليكم الله اخجلوا ويختشوا شوية وخليكم عندكم حبة ضمير وحبة ذوق يا أخي، اخجلوا يا أخي. صباح فجر. القلابات تلقى من سوا شلعن بفوق بشارع الهوى يا شابكانا من الصباح يا رجال اخجلوا ويا رجال اختشوا، وفي النهاية دي عمايلك. يا أخي والله انت المفترض تخجلي وانت المفترض تختشي. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم من جديد. الليلة في الحلقة دي حنجيب محتويات عشوائية، محتويات زبالة في التوك توك، وحنعمل لها تطهير شامل. ما تنسوا تضغطوا لايك للفيديو، وأهم حاجة تشتركوا في القناة وتضغطوا متابعة للصفحة. ويلا نبدأ على بركة الله. And you want me to change? ما ترسل لي بالليل تقول لي انت لابسه شنو، حرسني عدل شو بحنك. يا بنت الناس، يا بنت الناس يا أخي، ما دام رسل لك في الخاص وقال لك لابسة شنو يا أخي، من المفترض والأولى ترد له في الخاص. ما تدخلينا معاك في الموضوع، نحن ما دارين نعرف ولا مهتمين نعرف انت شنو ولا لابسة شنو ولا الحاصل شنو ذاته يا أخي. حرسني عدل شو بحنك. وبعدين ما في سوداني فاهم سوداني، ها فعلا سوداني بعرس له بنت بتقول في كلامك ده في التيك توك لابسه شنو وانت شنو. يا اخي لو داير يعرسك خلي العولاق اللي بتعملي فوقه ده، ها، وعملي في حاجات زي الناس عشان يعرسوكي زي الناس. أنا كزولة مسكينة وفهمية كده على قدري. لما كنت single كنت فاكر إنه الواحدة لما بعد ما تعرس ما بزول حيشاغلها، الناس ما حيشغلوها في الشارع وكده، بس إنها معرسة طبعا. الحمد لله اكتشفت إنه الشعب السوداني ما في حاجة بتوقفه، لا single لا معرس لا مطلق لا جماد لا نبات لا حيوان، بس من طرف شغال، لا حول ولا قوة إلا بالله. والله كيف يا زولا، ده أجعب السوداني بقش أخضر واليابس، ما بخلي أي حاجة، جماد حيوان إنسان كائن حديد كله شامل. لو صاحبت لك واحدة لسه جديد، دايما قاعد يقول لك أنا أصلا مسكينة عشان طيبة قلبي قاعد يستغلوني، وأنا بقول له زول لأ، وأنا وأنا أنا وما بارك بحرق ناس أجري منه. أيوة، شكرا شكرا شكرا. دي برضه يا اخواننا شكلها كده تابعة لبنات ابراهيم للمعلومات والنصائح القيمة. شكرا لك كثير. منه النوع ده اجري منه من غير اسباب. تسلمي تسلمي على المجهود يا استاذة، تسلمي. والله دمي خفيف. مثلا لو سألتك قلت لك من أي دولة تحبي تتزوجي؟ سوداني طبعا. ليه؟ عشان ما بتقارنوا بالباقيين. يا سلام. السودان. السودان أكيد. رجالنا مختلفين عن باقي الرجال. السودان. ليه قلت السودان؟ أولاد بلدي. السودان. من السودان. يا سلام يا أخي، والله العظيم أجمل فيديو. الفيديو ده أنا بالذات حبيت أجيبه في النهاية هدية مني لبجيجا السوداني. أبشر أبشر، عند الليلة بيتكلموا عنك وفضلوك من باقي العالمين. من السودان. ليه قلت السودان؟ لأن السودان رجال فاهمين وناس شهامة وناس كرم. أبشر يا أبشنب، أبشر. أبشر يا بجيجا، أبشنب، أبشر. عند الليلة فضلوك على كل رجال العالم. الرجل السوداني الآن حصريا وحاليا مفضل على رجال العالم. أبشر أبشر أبشنب.